خايفة تلقي طوخي. ما بياش الخوف، سميشه بزاف غلقت، هذا ما كان. اش قهوة؟ اي سخونة واجدة تستنى فيك. ريح. وحده وما نعرفكش. انت ما تشربيش؟ على بالك رجعت ما نحملش الريحة تاع القهوة، مش عارفه علاش. وما لا علاش تحطي confiture والزبده؟ انا كرواسون واحد يكفي. لا القهوة هذه تدور على قلبك، قولي لي شي ماركة واحدة اخرى. ما كلاش انا من بعد نطيب لاتاي الاحمر، اخي تعرفني نحب لاتاي الاحمر. بسم الله. ايه حطي راني هنا. ما مش قالت من بعد ما ردش بالي ليك. شفيقة هادو شهرين فاتوا، ما تبدليش رايك. ماشي سهل الحال، توحشت مواليا بصح كيفاش نشوف في روحي، كيفاش نروح لهم، كيفاش واش رايحة نهضر مع. كيفاش هذا تروحي لهم؟ كيفاش تهضري؟ نسيتي بلي راكي مزوجه دوغ، راكي في دارك. حتى ومتزوجه ما قدرتش، والله ما نقدر يا سليم، والله العظيم غير راني متوحشتهم وحابة نسلم عليهم واحد بواحد، بالخصوص يما وناصر. شوفي شفيقة، واش تقولي نعرض اختك مع راجلها؟ بالك تبدلي رايك، خمي ميزي. سليم رد بالك ديرها، خصوصا اختي حميده، حق ربي غير تطلق لسانها وما يعيش حمد هنا عند راسي واقف لي. حمد مش تقبلو، مش تقبلو ونرحب به. وشنو؟ حبيت تشعل النار؟ انا راني حاس بلي غلط كي ما خبرتش باباك بعد ما رجعتي وتزوجنا يا شفيق. وانت جاب لك ربي لو كان سمعوا بيا بلي تزوجت راح يخليوني نتهنى بزواجي. وقفرات ما عندهم ما يقولوا، راهم مزوجين. واش راه يهمني انا دوق والديك، باباك اللي هبل عليك وعند بالو بلي راكي ميته، وخوك ناصر اللي هبل عليك. بالك ان شاء الله يجي نهار ونرجع لهم ونروح نشوفهم. ننصحك برك خمي لو ماشي حالتك. انا حالتي هذيك اللي راني يا سليم، اني حاسه هذاك السم الرهج هذاك مازال راه ينخر في ذاتي. شفيقة تبعي واش قالك الطبيب، اشربي دواء ويزول عليك. ساعات هذاك الدواء اللي راه مدوخني وزاد بدل ليك الطبيب الدواء هكذاك، وراني تجيني الدوخه زاد كثرت عليا، قلبي يوجعني ما فهمتش. وانا ما حسيتينيش، راني معاك شفيقة. الحمد لله اللي راك. هذاك هو، انا عندي واحد القضية ومن بعد نرجع لك. نخرجوا شوية نحوسوا. ما كانش تشقي روحك، راني مليحة هنايا. يا ودوك ما تلقينيش؟ طلقاك كش واحد راه وشادك، اي روح لا يسال. السلام عليكم. على سلامتك الحاج. سلام، واش راك؟ لا باس الحمد لله. عاش من شافك. الصحة. بخير. الحمد لله. لا باس الحمد لله. ايوه. اليوم راني فرحان. هيا تفضل تفضل. قل لي. تفضل الحاج. صحيت وليدي. كيفاش؟ استنيناك وما جيتش. وعلاش حبيتني نقلقكم مع الصباح؟ واش من قلقه؟ على بالك شفيقه شحال تفرح كي تشوفك. حظك كبير من عبد الاصل، وحتى انا نعزها بزاف. عسلامة الحاج. صباح الخير كريمة، راكي لاباس؟ عايشك. نفتح لك المكتب اذا حبيتي انتي والمزعوق ديالنا. يا الحاج شبيب بعدا شبيب، عفري هادوك انت معاه. هيك الحاج دايما هكذا، الدار داروه ويدقدق باش يدخل. انت شتي واحد كيما هو دايما يتبسم؟ يا ولادي وانا علاش حبيتوني نشنف؟ انا راني عايش في الفايدة ونحمد ربي. وعلاش في الفايدة؟ لا لا يا الحاج، مازلنا نحتاجوك. انا اللي نعرف الحاج، راهي بعد العين عليه. انا واش يحب الحاج؟ ماذا به نقولوا له مازال لك صغير ونخطبوا له. هذه عندك الحق، هذه والله ما نقول لك لا لا. اللي يسمع يأمن انها ما تجري فوزيه بنتك من وراك باش تزوجك، ياك ما حبيتش ولا لا لا الحاج؟ سي سليم، نسيت ما قلتلكش، من الصباح ومختار يستنى فيك. وعلاش ما داش السلعة تاعو؟ عمرها بكري في الطوموبيل، بصح هو يقول يحتاجك. قولي له يدخل. سليم راني في المكتب ديالي، الا احتاجتني عيط لي. كريمة بنتي حلي لي الباب. الو، على سلامتك. ما تقلقش ما تقلقش، الحاج غير كيما جا هاد الصبيحه. خاطئ، انا نفهمو انا نفهمو. هيا بقى على خير. عسلامة سي سليم، واش راك؟ اسمح لي واقيلا قلقتك. لا لا ريح ريح. يعطيك الصحة. واش اخبار عمي ربح؟ ما تشكرش، عيا مسكين والله غير رجع يغيط. على هذيك اللي قلت انا لو كان يشوف بنتو بالك يرتاح. والله غير عييت معاها، والله غير عييت. لازم نصبروا عليها على خاطر مازال ساكنها الخوف. قولها ما تخافش، ياك دوك راهي متزوجة. لو كان شفت واش شافت هي، لو كان دوقت فهمها كيما راني نفهمها انايا. ياك المختار انا اللي حوست عليك نهار جبتها، ها؟ وماذا بيا لو كانوا والديها حاضرين نهضرة العقد، بصح الله غالب الله غالب، سكنها الخوف. انت على كل حال الله يجازيك، راجل في حل، وراني متحقق اللي ما تعيا وحباب نهار يعرفوا بنتهم عزه ولا باس عليها. عمي رباح عنده مرض صعيب. على كل حال ما عندوش حاجة خطيرة، وشنو نهار كامل هو غلق على روحه قتل روحه بالتخمام. جاب لي ربي راه نادم. يا ولدي واش تحب نقول لك؟ لازم نزيدو نصبروا عليها، بالك ربي يبعد عليها الخوف. هذاك ما كان. وريت شو القماش هذاك يظهر لي شبابه. الصباح قاموا بك؟ لا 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 باس، لا باس فوق اللازم، وعندكم واحد الحوايج ينباعوا ويطيروا كي الكفرين. والكوستيمات الصويفه تاع ديك الخطرة واش تقول فيهم؟ يا ودي اسكت برك، هادوك ناضت عليهم واحد la bagarre ما بين مشتريه. ما عندي ما نقول لك، بصح يعطيكم الصحة، سلعه شابه بزاف والله، غير سلعه بلادنا ولات هايلة. يا با اسمح لي يلزمني نروح، مالا هكذا. الله يسهل، ما تطولش وعطيني خبر على عمي ربح. ما تخممش، انا نروح نشوف الحاجة عليك قبل ما نمشي. يبقى على خير. السلام. الو مباركة. واش راكي؟ واش راهم دايرين فيك هذوك الدراري؟ هاني سمعتها، جوزيها لي جوزيها لي. الو يما. ايه يا وليدي، وهذا ما يهديكش ربي وتجي كل عشية للدار. ها يا اخي الطريق ساعتين برك وانت وصلت لينا. وانتي ما تخافيش عليا من الطريق كل يوم؟ بعيد الشر عليك، بصح تما راك بعيد، ولادك نهار كامل وهما يسقسوا عليك، وانا وباباك توحشناك. والله يا يما غير دايما راكم في قلبي صباح وعشية، بصح لا غالب هذه خدمة. ايه بناقص من هذه الخدمة اللي تبعدك علينا، ولو كان راك هنا معنا واش يخصك؟ ياك فهمتك، هذه فرصة ليا مليحة، الناس قطعت البحور ورا خدمتها. يا وليدي انا قلبي معاك، شكون اللي يقوم بطيابك بغسل حويجاتك؟ جوزي ولي جوزي. ايه كيما تحب، استنى باباك حب يهضر معاك. الو راني لاباس ما تخممش. ايه اختك هي قايمة بها، ما يغيدكش الحال، ما يغيدكش الحال الا نقول لك باللي اختك قافزه عليك. الحاج جا الصباح. ايه هذاك راجل كي لويز يا وليدي، ايه تهلاو بعضاكم. واش حبيت نقول يا رب العالمين، واش حبيت نقول لك؟ وقيلا يما دهبت لك الكلامه. لا لا ماشي هي، اني تفكرت ياسين ما هدرش معاك على خدمته. ما قال لي والو. لو كان تقصر معاه جاب لي ربي باللي راه مضرور من جهة المسؤول ديالو. شوف كاش ما تدبر عليه. كيفاش انا مضرور؟ غير كيما عاقبوه في الخدمة، وانا استحيت نسقسي علاش عاقبوه. ما قاليش. الراجل عاقل وخدام، راني حير انايا كيفاش وصل للعقاب. عملت مليح كي قلت لي دوق نعيط له. وهذيك الامانة راهي مليحة، راهي لاباس. راهي لاباس، راهي لاباس. ها غاية غاية، سلم عليها. ذاك السنفور تاع وليدي كل ما يشوفني يطلبني اغنية. ساعات الخطرة الحليلي فعرف واش يختار، والله غير هايلة شابه. الحاج ما تنساش بلي بوبكر ومعاه جماعة دوقي الحق. يا سيدي مرحبا بهم، وانا عاود رجعت بالخف غير على جالهم. حط خمسة، انت هواوي من صفر لصفر وتقول اني كبير. يا ودي ماشي مسالة كبر ولا صغر، احنا الناس نتاع زمان موالفين كي نرقدوا بعين محلولة وعين مغلوقه، هكذا باش ما نخلفوش العهد نتاعنا. صح صح. جيل دوق. هو ما شكيتش يشد حتى 40 سنة. كريمة يا بنتي، هذه نتاعي صح، بصح الاخرين كاملة ماشي نتاعي، نتاع سليم. وشنو كثرت عليك الخدمة حتى وليتي تخلطي هكذا؟ تاع الصح تخلطت، على خاطر اليوم جاتني مشتريه بزاف. يا بنتي ما تاخذيناش بعين نعيشوا بلا خدمة ويدينا فوق ريصنا. وقال اني فهمت. دوق نجيب كاتبه هكذا نقص الخدمة على كريمة. ما كلاش. انا نقول لك الغلطة نتاع من؟ تاع من؟ نتاع كريمة. مني انا؟ انا عمي. شوفي يا كريمة يا بنتي، لو كان جيتي مع الصباح تنوضي بالموسيقى، والعشيه كي ترقدي بالموسيقى، تزياني تصغاري عقلك يخفاف. وعلاش الحاج؟ واش راك تشوف فيا؟ خرفت؟ عجزت؟ فمك اللي جاد. واش عليه؟ من عندك مقبولة الحاج. الحاج هذه مرة بنت اصل. يا ودي بنات بلادنا كاملة بنات اصل، غير احنا اللي ما عرفنا لهمش قيمتهم. والله لا عندك الحق، صح. انا عم كريم، 2 دقايق ودخليهم. صح سليم، جيت تفطر معنا؟ لا صح الحاج. يا سليم يا وليدي، انت من نهار تزوجت عاد ما تفطرش برا، وقيلا عدت تخاف من شفيقه لا تعاقبك. ها مسكينه والله غير خاطيها. وشنو المشكل تاعك؟ كاش انا نحكي لك. ايا صحة فطوركم. الله يسلمك. دخلي الجماعة. سليم ما قالكش وانت يخلص هذيك الخدمة ليه؟ ما قاليش. وانت علاش راكي تسقسي؟ ايوا دوك الحاج وهذا كلام. يكره لاباس عليه، خليه يخدم. ولادو ما يقدروش يشوفوه كل يوم. واش خصهم ولادو؟ يكرههم معانا، راهم ملاح وراهو كل يوم يهضر معاهم في التليفون. لا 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 لا، راني حاسه باللي راهو زعفان علينا وعلى هذا اللي بعد علينا. هذا الشيطان اللي يخرب لك في مخك. ما راهو لا زعفان لا والو، بركة ما تنبشي عليه. ماني وين راهي عمتي؟ عمتك راهي مع ياسين يدخلوا القشر الدار على خاطر راهو قريب العرس. ماني معليش نروح مع امل. امل قولي لي شكون اللي يوصلكم؟ بابا يدينا بطونوبيل. ايه مالا روح، بصح سلمي لي على يماك. ها بركات الخدمة مع السيد هذا. السيد حيوان هذا، ماهوش عبد هذا. ياسين بركة ما تقلق في روحك، ريح شوية. ما نريحش. واحد الراس راه يقول لي نحط له استقالتي هنا فوق المكتب ونخرج ما نرجعش. هذا واش راه يحوس هو؟ بزاف جابوه حطوه ما عنده حتى مستوى ويحب يوريني خدمتي انايا. الله غالب، هذا هو المسؤول ديالك، فهمت؟ دوك الا بقيت انت تيبس راسك وهو يضغط ما حاش تفرى. الله لا تفرى. يلا نمشي نروح نمشي. بصح ياسين جاب لي ربي راسو خشين، قال لك ما يسلمش المساندات وما يمديش لو كان ما جوش على ال CTC. ما يقلقكش. شحال تعجبني بالبروده ديالك، اللي دارك مسؤول هنا ما غلطش، هكذا لازم تكون الرجال. هذا كنا اللي نركعو، قالوا لي حاسب روحو شوية، انا شحال نحب الناس اللي كيف. بالك كان حب الكرسي وانت ديتهولو. حسبت الكرسي سهل، بالخصوص مصلحة كيما هذه، على بالك باللي من غيري انا واحد ما ينجم يسيرها. انا والله غير راني فرحان كي داروك مسؤول هنا، من قال تنقينا الحالة مثل هاد بنادم هذا. انا معايا غير التزيار. يعطيك الصحة، لازم يخليونا نخدموا نربحوا ونربحوا حبابنا. غير المشروع اللي تديه انت وكيما تحب خو. مالا فيها فطور ولا حبيت حوت، هذاك هو اللي نحبه. مالا شوف نتيليفوني الكمال يوجدنا الكروفات غير نوصلوا الهرقمة. هذاك هو وقت. oui. واش تاكل؟ تحبسيني باش تسقسيني واش ناكل؟ وكيفاش درك الزعف ديالك ترجعوا فيا انايا؟ يا اخي قلت لك قبيلات ما ناكلش. تقعد صايم ما تاكل والو. اي والله يرحم بابك، روحي شري ليك وخليني صح. خلاص بطلت ما ناكلش. فايزه ما تزيديليش يرحم بابك، هذاك البنادم يكفيني. ها وانا نقول لك بزاف بركات بركات مدوس مع المسؤول ديالك، انا كرهت عييت. يا فايزه راني شاد على شعري يرحم بابك، روحي شري ولا خليني نمشي. ما نشريش. ما تهبلينيش يا فايزه. خلاص ما ناكلش. تاكليش صح. ماشي سهل الحال. شفيقة شفيقة، شحال من مرة وانا نقول لك نحي هذا الخوف من قلبك. انا نظن اني متحقق بلي مواليك نساو كلشي. مواليا ينساو، جاب لك ربي. كيما تحبي كيما تحبي. انا كي نتفكرهم برك، كي نتفكرهم مانيش عارفة. خلاص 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 خلاص، نقول لك انا شكيت فيها الدواء والله واقيلا ما خرج عليك كامل. هيا نروحو نشوفو الطبيب كاش ما يبدلو لك. ما كلاش، انا كرهت من الدواء والدواء ما دار لي والو، خليني منه رحم باباك. بالك كي نخرجوا بالك تروح لي القلقه هذه شوية. والله غير سوا انت النهار كامل وانت مغمومه هنايا، تقول شي محبوسة. عاد روحي بدي الحوايج ونخرجوا نحوسوا. شحال مرة راك تخرجني سليم، على بالك عندك شحال ما شفت ولادك، وقيله ثاني راني ديت لهم حقهم. يا ما ديتي حق حتى واحد يا شفيقه. حق الحاجة ويسلم عليك. الله يسلمه. لو كان يماك جات بحالو. لما ما تشبهلوش وخليها في بلاصتها. بصح شحال هي وحنا ساكتين سليم، على بالك على بها راني شغل الخلعة ما تخطينيش، نتفكر بلي يماك ما على بالهاش. علاش ما راناش ملاح هكذا وحدنا؟ اوه انت شحال بارد وقلبك بارد. انا قلبي بارد. ايه راك تمسخر، انا راني مني بصح. لو كان كاش نهار نحل الباب وتوقف لي هنايا، حق ربي غير قلبي يحبس. وين على بالها وين رانا نسكنو؟ انا وين على بالي يماك تعرف كل شيء. لا لا هاي روحي وجدي روحك. هاي والله غير تنوضي تروحي تلبسي نخرجوا نحوسوا. ايا ايه. وما تقعديش عامة، هذه تحويسه برك.